السلام عليكم. عندنا نموذج شقة لأربع غرف وصالة اليوم بمساحة 180 متر مربع بإطلالة رهيبة على البحر. تفضلوا معنا. عندنا الصالون تبع الشقة. أول ما ندخل على الشقة في عندنا الصالون مع الإطلالة اللي له. إطلالته على طرابزون كاملة، فورم مول ببين من هون. بالإضافة للبلكون اللي معه. بلكون واسعة وإطلالتها بالإضافة كمان على البحر. عندنا من البلكون مدخل على المطبخ. مطبخ واسع مرتب، الخشب اللي له جودة كتير منيحة. بالإضافة الديزاين اللي له كتير مرتب وسيمبل. التدفئة هون على الغاز، التدفئة اللي له. عندنا الأربع غرف على الشكل التالي: الغرفة الأولى، الثانية، الثالثة، والغرفة الرئيسية بالوجه. بالإضافة إلى 3 حمامات. عندنا الغرفة الأولى، عندنا الحمام الأول، عندنا الغرفة الثانية معها بلكون واسعة، بلكونتها إطلالتها على بقية المجمعات الموجودة حواليها. عندنا الحمام الثاني بالشقة، الغرفة الثالثة، وأخيرا غرفة الأبوين واللي هي الغرفة الرابعة. غرفة الأبوين فيها غرفة ملابس وفيها حمام خاص فيها. هاي هي الشقة بمنطقة بوستابي. الخدمات قريبة منها بشكل واسع. بقلبها سوق خاص فيها بوستابي، بقلبها ماركتات قريبة منها، بقالات يعني. بالإضافة مثل ما شفتوا الشقة صفر جديدة، مجهزة من كل الخدمات اللي بدكم هي. بالإضافة المجمع جديد ومرتب وإطلالة رهيبة على البحر. خلينا نرجع نشوف الإطلالة مرة ثانية. كلنا بدنا مثل هيك إطلالة، صح؟ عندنا 14 شقة هون. من الطابق الأول ببلش الإطلالة على البحر. مثل ما رجيتكم أساسا من شوي، نحن من الأرض مبين الإطلالة. عندنا من الطابق الأول ببلش الإطلالة على البحر. بالإضافة نحن طالعين. بالإضافة كمان عندنا شقق بالمنطقة بالبناء من ورا من الخلفية عفوا. هونيك إطلالتها مش بحر. الأسعار بتبدأ من 95 ألف دولار. أسعار جدا رائعة مثل ما شفتوا. بانتظاركم، بانتظار اتصالكم. السلام عليكم.